على واه تكون هي ورقة البنت الحارس، وشوف مشنقتها معلقة مع اخواتها. اخواتي؟ ايه اخواتها. يا والله اذا كانوا مشتركين معها بقتل خجو ليش لا؟ بس هني هلا بالحبس. يخليهم بالحبس، خليهم يشربوا من الكاس اللي شربوني منها كل مرة اشتكوا علي فيها. لا يكون قلبك قاسي عليهم يا خطاب، شو ما ساووا بيضلوا اخواتها. ماشي عمي ابو عطا ماشي، انا هلا ما رح ساوي شيء. شرف عمي ابو عطا. شو ها؟ مفتاح بيتك، ويكتر خيرك على اللي عملته معي. ومين طلبوا منا؟ انا رح اسكن ببيت اختي على بين ما اخذ حقي من مرت ابي. وبيت ابو سعدو؟ بيت ابو سعدو عمول ما حلو نطالعه منه وهو بهالحالة الصعبة هلا. خلينا نمهله كم يوم بعدين بيفضي لنا اياه. لساتك منك موافق تبيعه اياه؟ الست الوالدة الله يرحمها وصتني ما بيع شيء من مالكاناتي حتى لو مت من الجوع، ولو ما كان ابي بايع نص الديوان انا ما كنت كملت بيعته. على كل حال نحن رح نشتري له بيت ونكتبه باسمه. والله لو بيطلع بايدي ساوي له شيء ما كنت بقصر، بس هو بالذات لازم يترك البيت. ماشي، خليني اشوفك اليوم بالقهوة. لا بالقهوة هلا مالي رايح. ليش مو هلا؟ يعني كل شيء بوقته حلو. أنا بفوت على القهوة صاحب ملك مو زبون. فهمت عليك. عن قريب إن شاء الله راح يبين كل شيء. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلين عمي أبو عطا، شرفني. الله معك. هم العتيق ماله صديق. الله يورجيني فيك يوم يا خالتي مرت أبي عن قريب افرح فيه. ماله صديق. وشو بده مني المختار ابو ماضي؟ وانا شو بيعرفني؟ إيه بس انت يعني ابو ماضي، يعني انت بتعرف انه انا ما بقدر فوت على حارتي والدبور فيها. الدبور ما راح يقدر يعمل معك شيء، انت بحماية المختار تبعكم. هو هيك قال؟ ايه بس ما بيمنع انك تحمل لك شقفة حديدة تحمي حالك من الدبور. اخ اخ، لو معي فرد مثل اللي اخذه ابو حديد من ابو العاص. راح يصلك ابو الصيد، راح يصلك، انت لا تاكل هم بنوب. المهم روح لعند مختاركم وخبرني شو بصير معك. ايه ماشي، يلا السلام عليكم. الله معك والقلب داعي لك. دير بالك على حالك ابو الصيد. شرف ابو عاصم، شرف. إيه يلا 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 يلا. تفضل ابو عاصف، تفضل. الله يزيد فضلك ماضي. شرف. ساونا بريق شاي يا حريم. ايه اختي، من اليوم ورايح ما بقى تهكلي هم شي بنوب. أنا بإذن الله قاعد معك أنت وولادك وما راح أفارقك لموت. لك الله يخلي لنا إياك يا حق، إلهي الله يخلي لنا إياك. الله يرضى عليكي. قومي يا مو، قومي نحضر الغدا لخالك. أمرك يا مو. أهلين وسهلين بأحلى خال. أهلين بالقبضاي حديد والله.